على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات. على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات. بعدل المنهج النبوي سرنا لنشرق بالدنا مثل الغداة. لننشر بالتحاور دين عدل ونسقي الفكر أسرار الحياة. فدورتنا تحصن كل عاقل مفاهيم العقيدة راسيات. ليغدو ثابتا في وجه عصر تبعثر بالأمور الشائكات. ويبني حجة بدليل شرعي ويغدو كالنجوم النيرات. ويغدو كالنجوم النيرات. على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات. بعدل المنهج النبوي سرنا لنشرق بالدنا مثل الغداة. على أيدي شيوخ علمونا بأن اللين من أسمى الصفات. وأن لطيب الأخلاق سحر يؤثر بالنفوس الحائرات. فيا رباه وفقهم وبارك لهم سعيا لدرء المنكرات. ووفقنا بدورتنا إلهي لنشرق بالدنا مثل الغداة. لنشرق بالدنا مثل الغداة. على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات. بعدل गैर हाजिरी को बहुत बड़ा काम समझते, बहुत, यानी ये कोई मामूली बात नहीं है कि साजी जो है उन्होंने एक पढ़ा दिया, एक पेज पढ़ा दिया, 2 सफ़े पढ़ा दिए। سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات. بعدل المنهج النبوي سرنا لنشرق بالدنا مثل الغداة. لننشر بالتحاور دين عدل ونسقي الفكر أسرار الحياة. فدورتنا تحصن كل عاقل مفاهيم العقيدة راسيات. ليغدو ثابتا في وجه عصر تبعثر بالأمور الشائكات. ويبني حجة